الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مرحبا بكم، بيانفيني سور لا شين ميليسا كاهنه. اليوم ان شاء الله كما راكم تشوفوا عندنا الوصفه تاع لو لابان شاسور، يعني وصفه تاع الارنب، يعني شاسور على صوص بروفونس. رايحين نشوفوا كيفاش نخدموا هذه الوصفه بطريقه سهله، ويعني كيما تكون الوصفه الاصليه. كل واحد كيفاش يحب يخدمها، لكن نجيب لكم يعني طريقه اللي تعطيكم ان بلا ديليسيو. نبداو بسم الله. الوغ هنا عندنا دي مورسو تاع لو لابان بعد ما نقيناه بيان كوم يلفو وغسلناه، خليته يقعد ان بون مومون في السكنجبير، يعني لو جينجومبر اللي هو ينحيلو مليح الريحه، يعني اي ريحه ما تحبوهاش، والملح والخل بيان سور. من بعد شللت كلش وقطعت لي مورسو، ودركا اون فا ماريني لي مورسو د لابان تاعنا. الوغ هنا عندي هنا لابان اونتي يعني كامل قطعته كيما قلت لكم، اي جو في ماريني. الوغ واش ندير؟ الحاجه الاولى، الحاجه الاولى هنا حنحط اون بون كويير دو موتارد الونسيان، يعني اللي فيها لي غران ولا الحبيبات. لازم تكون عندنا لا موتارد في هذه الوصفه، يعني دو بريفيرونس تكون الونسيان. الا ما عندكمش لا موتارد الونسيان هذه اللي تجي فيها الحبيبات، تقدروا ديروا لا موتارد يعني عاديه. انا نزيد عليها هنا لو فينيغر بلزاميك، يعني الخل البلسامي، واللي ما عندوش الخل البلسامي هكذا في زوج مغارف نورمال يقدر يخدم بالخل اللي عندكم، ولا حتى يعني بلو جو سيترون كيما حبيتو، عسل القارص ولا الخل ولا الخل البلسامي. دو بريفيرونس يكون خل بلسامي سي اونكور ميو. نزيد عليه قيس زوج مغارف كبار تاع الزيت، ان بو دويل. عندي هنا كميه تاع لا كريم ليكيد ابوبخي واحد المغرفه كبيره حتى لزوج مغارف. هاد لا كريم يعني اللي حطري لنا مليح لي مورسو تاعنا تاع لو لابان ولا الارنب. الا تقدروا ديروا فرomاج فري، ولا تقدروا ديروا ان بو دي ياغورت ناتور ولا بتي سويس كيما حبيتو، يعني سي فاكولتاتيف، يعني اذا حبيتو ديروه ما حبيتوش تقدروا تستغناو عليه. قلت لكم باش يعني برك يطري لنا مليح اللحم تاعنا ويطيب لنا تمتم. نجيو لي زيبيس. الوغ عندي هنا الملح اللي حنحطو على لي مورسو تاوعي تاع لابان ولا الارنب. الوغ ندير كميه تاع الفلفل الكحل بافر نوار. عندي هنا كركمه ولا الكركم اللي يعطيلو بنه هايله. الوغ عندي هنا شويه اعشاب عطريه ولا لي زير دو بروفونس، راهم يتباعوا هايلين تاعنا في لو بلا هذا، باسكو قلنا لابان شاسور يعني على بروفونس لازم يكونوا فيها اعشاب عطريه، ولا حتى اللي ما عندكمش تقدروا ديروا الزعتره ولا لو تان. وبيان سور ما ننساوش لو جينجومبر ولا سكنجبير زنجبيل اللي لازم في هذه الوصفه يعطينا ان غو هايل، بلوس مفيد بزاف للصحه. الوغ نخلط كامل هاد لي زيبيس مع هاد لاباري، يعطيني هاد لا ماريناد اللي حنغطس فيها لي مورسو تاعي تاع لو لابان. يعني جو في ماريني هاد لي مورسو هكذا ونخلوهم يريحوا دو بريفيرونس ساعه زوج سوايع، نص نهار، ليله، كل وحده يعني والوقت اللي عندها. المهم انا جو في ماريني كامل هاد لي مورسو، نعاود نرجع لكم بعد ما يريحوا ان شاء الله. دركا واش نديرو؟ لا بروميير دي شوز عندي هنايا اون اسيت فيها ان بو دو فارين ولا شويه تاع لا فارين. دركا جو في انروبي هاد لي مورسو دو لابان في هاد لا فارين، يعني دونك هادي سي بور كو لا كروت تاعهم تاع هاد لي مورسو تكون كروستيونت. دونك نديرو لهم لا فارين فوالا. الوغ هنايا عندي دون اون بوال ولا مقله نحطها تسخن، نشعل عليها النار هكذا. الوغ اون فا ميتر ان بو دويل ولا نديرو شويه تاع الزيت، وهكذا اون فا دوري لي مورسو تاعنا دو لابان، يعني نحطوهم يطيبوا هكذا في داك الزيت، نحمرهم لي دو كوتي. الوغ دركا واش بقالي ندير؟ دركا نعاود جو ريتير لي مورسو دو لابان، نقص كومبليتمون النار هكذا يعني ياخدو اون بيل دوغور هكذا، ونعاود نحيهم نديرهم دون اون اسيات.
فوالا. عندي هنا ان اونيون ايمانسي مقطع رقيق نحطو يطيب هنا. نشرب كامل هاد لو غو تاع لي مورسو دو لابان هكذا. جو في روفنير تري بيان. فوالا. الوغ نزيد عليهم كميه تاع لي شامبينيون. اللي عندها شامبينيون فري تقدر دير فري، اللي عندها شامبينيون تاع لي بواط يا با بروبليم. نستعمل شامبينيون تاع لي بواط بيان سور vous les rincez يعني تشلوهم مليح. ليسونسيال ديروا له اون بون كونتيتي تاع شامبينيون لانه هاد لا صوص لابان شاسور يجي يعني فيه بزاف شامبينيون. فوالا جو في ريفنير نحمصو تري بيان. دونك عندي هذيك لا ماريناد اللي قعدت لي اللي درت فيها لي مورسو دو لابان، نزيد نمسلها هكذا تعطيني اون بيل كولور اون بون صوص من اروع ما يكون. فوالا فيها لا موطار فيها كامل لي زيبيس اللي درناهم اي توجور نحرك تعطيني ان فون هايل بور لي بلا تاعنا. فوالا اللي ما عندوش كما قلت لكم يقدر يستعمل غير الخل. فوالا ونعاود نرجع لي مورسو ديال لابان. فوالا نزيد عليهم نمرق شويه هكا اون فون اسمع يتغطى لي لو لابان تاعي لي مورسو هادوما. الوغ سا فا ميجوتي كالكو مينوت ابوبري واحد 10 مينوت ابوبري. فوالا ودركا بعد ما يغلي لي حوالي 10 دقائق كامل هاد المكونات تنسجم، ننزل كامل واش كاين في هاد لابوال في ان بيركس يعني في صحن اللي يروح للفوق ونخليه يزيد يكمل طياب ابوبري واحد 25 مينوت حتى 30 مينوت في الفوق. في الاخير نرميلو رشه تاع المعدنوس، لكن قبل من هذا حنزيدلو اعشاب عطريه هكذا باش تعطينا صوص بروفونس هايله. يبقى لي برك كما قلت لكم لو بلا تاعنا هاوليك في لو فور راه طاب. لي مورسو دو لابان راهم خداو اون بال دوغور على فان يعني يفو با نخلوه ينشف بزاف. هاوليك هكا يعني جوست تكون فيه اون بتيت صوص. واش بقى لي دركا على فان نزيدلو كميه تاع لا كريم فريش نزيدلو في لو غو نزيدها له على فان نخليها يعني تميجوتي معاه 2 مينوت ونطفي ولو بلا تاعنا يكون واجد ان شاء الله. الوغ هاوليك لو لابان شاسور تاعنا هاوليك راهو واجد. الوغ في الاخير درتلو رشه تاع المعدنوس ودوكا جو في دريسي لاسيت ونتلاقاو في طبق تقديم ان شاء الله. الوغ لو بلا تاعنا هاوليك راهو واجد لابان شاسور على بروفونس كيما شفتوا ساهل. تبعوا برك المقادير اللي عطيتها لكم تري تري بون. هاد لو بلا بزاف اللي طلبوا مني وصفات تاع لو لابان ولا الارنب، عطيتكم اول وصفه هايله. نزيد لكم ان شاء الله وصفات اخرى يعني طيب بليزيور روسيت. هنايا حطيت معاه جلي اكومباني بالبطاطا مقليه اون بوتي دي، وهنا جو في صوتي ان بو دو كاروت. الاخت اللي طلبت مني من قبل دي كاروت فيشي راني حطيتها اليوم. الفيديو حتكون طويله لكن نعطيكم باختصار. لا كاروت تغليها في شويه ماء وملح، من بعد تقطعيها dans une poêle تحطي شويه زبده شويه ثوم و tu fais sauter les carottes à la fin. ترمي لها un peu de persil, un filet d'huile d'olive et c'est fini. والوصفه تكون واجده وفي اكومباني لو لابان تاعكم اي حاجه، لكن معروف انه لابان يحب لا كاروت، هو يعني اكل الجزر. فتوجور يعني اون بريزونطي لو بلا لازم تكون معاه un peu de carotte ولا شويه زروديه.
هنا ان شاء الله تكون عجبتكم وصفه اليوم. تهلاو في روحتكم ميليسات، بون اني، كل عام وانتم بخير. ان شاء الله 2018 يدخل عليكم بالصحه والهنا. نقول لكم على بروشين ان شاء الله. ميور فو، بون اني وسلام.